الو، السلام عليكم عمي مختار، واش راك عمي مختار؟ لاباس عمي مختار؟ عندي واحد المشكل تاع الشوفاج، عندي مشكل تاع الشوفاج ما يسخنليش، ما كانش يسخن كاع. Bon، عاودت له ال résistance وعاودت له ال radiateur chauffage وعاودت له ال ventilateur وعاودت thermostat، la pipe، وعاودت pompe à eau وما كاش سخانه عمي مختار. مع العلم راني بها طوموبيل هاي ليك، ما كاش عندي الوقت باش نفتحها. نفتحها شو عمي مختار، هاي ليك، ها مديرين، ها في زوج سخونين، ها حاميين لاباس كاع، سخونين بزاف كاع، ها سخونين. هاي ليك ترموستا، هاني بديت la pipe thermostat اللي ديريتها من سخونه. عندي pompe à eau بدلتها، ياك عمي مختار؟ وهاي لي رادياتور جديده، هاي عمي مختار جديده، هاي سخونه. هاهم لك تيوات ثاني، ها هام سخونين، ما تقدرش حتى تحط يدك عمي مختار. يا الله يا كريم عمي مختار، ها بدلت لها ventilateur جديده وانا تاعي تمشي. هاي عمي مختار، قالوا لي ventilateur هاي عمي مختار، هاي ventilateur هاني سيتها تمشي. قالوا لي هذه deux sens contraires وهي كيف كيف. رحت شريت لها واحده اخرى، هاني زدت مونطيتها. ها عمي مختار، ها الشوفاج، ها عمي مختار بارد ما كاش كاع، ها هو بارد، ها هاي في 27، ها كلشي يخدم عمي مختار. ها les robots هادوك ها يخدموا باش تشونجي. كلش خدام عمي مختار، والله كلشي خدام. وزيد عمي مختار زيد لك واحد المعلومه قالوا لي عليها. شوف الباب هنا اللي يجي ما بين الرادياتور تاع la clim وال radiateur تاع واسمو تاع شوفاج، كاينه باب هنايا ما بيناتهم. انا عاود ديمونطيت الرادياتور، عاود نحيتها ودرت contact ونبدل في ال digital نشوف est-ce que الباب هذاك يغلق ويتفتح، لقيتو يغلق ويتفتح. ومن بعد زدت نحيت الروبو هنايا عمي مختار، ال robot électrique اللي يفتح ويغلق، شتو est-ce que يخدم ولا ما يخدمش. لقيتو عمي مختار يخدم لاباس عليه. هذه يا عمي مختار. عمي مختار راني حاصل، والله غير راني حاصل. عندي من ما كاش واحد 5 ولا les électriciens ديتهم منهم ما لقاولهاش الحل تاعها، غير بدل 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 بدل، بدلت كاع الدنيا، بدلت كلش وكلش تاعي كان مليح، ما عنديش كاع مشكل. الفلتر تاع climatiseur زعما هاني نحيتو دوكا نشوف est-ce que منو ولا ماشي منو. هاو عمي مختار جديد، هاو الفلتر تاع climatiseur، قالوا لي بالك هو اللي راه مبوشيك الحاله. هاني نحيتو راني بلا نمشي بلاه وما كاش سخانه عمي مختار. ها كلشي يمشي، ها نزيد la vitesse يمشي، كلشي يمشي عمي مختار. ها الله يرضى عليك عمي مختار، كاش معلومه فيدنا بها الله يرضى عليك، بارك الله فيك عمي مختار، الله يعطيك الخير ان شاء الله.